السلام البنات، جبت لكم الطريقة ديال الطرز اللي طلبتوه مني. كنديروا الهرم على 5 ديال طلعات. كنجي لهاد الغريزة هادي كنهز فيها اول غرزه بهاد الطريقة، كنجي الغريزة اللي حداها كنهز فيها وكنرجع مرة الثانية وكنجي نرجع فيها بهاد الطريقة، وكنجي لاول غرزه من الهرم وكندير فيها غرزه. هاد الخويط هذا كنعمر فيه 2 ديال الغريزات، وكنجي لاول غريزة كنهز فيها غرزه وكنرجع بهاد الطريقة هذه، وكنرجع فيها مرة اخرى. وكنشد في ثاني غرزه وكنعمر فيها 2 ديال الغريزات بهاد الطريقة. هانتوما الكماله البنات. دابا غنجي للراس ديال الهرم وغادا نهز فيه غريزة ونعمر هاد الخيط هذا بجوج ديال الغرزات، ونهز الغرزه الاولى اللي عندي ونعاود نرجع فيها، ونعاود نرجع فيها مرة اخرى. وكما كتلاحظوا هاد الهرم هذا فيه 5 ديال الغرزات، يعني هاد الاخرى هادي كتكون هي الخامسة اللي في الراس، يعني كنحسبوا منها الجهة الاخرى غنديروا 4 بحال من هاد الجهة. خاصنا هاد الجهة حتى هي تجينا فيها 4 ديال الغريزات. كنعمر فيه 2 ديال الغرزات ونهز هاد الغرزه هادي ونرجع فيها. كترجعوا فيها 2 ديال المرات بهاد الطريقة هادي. كما كتشوفوا البنات في هاد المرحلة هادي غادا نعمر 2 ديال الغرزات وغنشد في هاد الغرزه هادي ونرجع، ولكن هاد المرة ما كنرجعش مرة اخرى، كنشد مباشرة هنايا، يعني ما كنمشيش فيها 4 ديال المرات، كنمشي فيها غير 2 مرات. وكنهز هاد الغريزة هادي باش كنثبت الضرس ديالي بهاد الطريقة هادي. كنتمنى تكون واضحة. ودابا غيبقى ليا ندوز معاكم سنينات او التشواك. بعد ما ساليتو كنجي لاول غرزه كنثبت فيها الخيط، كنبدا ندير الطريز ديال 1 او سنينات. كما كتلاحظوا انا ما كنديرش، كنلوش على الخيط، كنحبكها هاد السنينات هادي، كندير حبكة وحده وغنبقى مستمرة تنكمل.